أهلا بيكم. امبارح أنا كنت عند دكتور باطنة بحاول أحضر لعملية ترهلات. عملت فيديو قبل كده بتكلم في الحكاية دي. أنا عندي ترهلات وكنت حاولت أعملها قبل كده، بس اكتشفت لما عملت التحاليل إن أنا عندي سيولة في الدم. قالوا لي روح لدكتور باطنة. رحت امبارح لدكتور باطنة و- كشف عليا واكتشفت حاجة حابب أشاركها معاكم. أنا كنت أنا كنت 190 كيلو وخسيت ل100 كيلو. الناس كانت دايما بتقول لي لا كفاية كده، انت كده كويس، انت لو خسيت أكتر من كده هتتعب، انت كاني وماني ومش عارف ايه. وأنا مكنتش بسمع الكلام، لكن إن انت تسمع الكلام ده من دكتور تفرق. حتى لو كنت ببص لنفسي في المراية شايف نفسي خاسس تعبان، ما كنتش بسمع الكلام. وكنت بمشي في الشارع كان بيغمى عليا، أو أنا بصلي أقوم أقعد أدوخ وأقعد أسند على أي حيطة أو عمود لحد ما الرؤية ترجع لي. كنت مودي نفسي في داهية يعني في الآخر. أنا حبيت أعمل الفيديو ده عشان أشارككم، أنصحكم. أنا كنت أنا كنت عاوز أوصل لل80، واكتشفت إن مفيش حاجة. أنا كنت عاوز أوصل ل80 عشان أنا كنت فاكر ده الوزن المثالي بتاعي. اكتشفت إن مفيش حاجة اسمها وزن مثالي. أنا كنت لما وصلت ل100 كيلو أنا مش مصدق. حتى ساعتها ما كنتش مصدق أنا 100 كيلو، يعني كنت شكلي باين عليا إن أنا خاسس جامد. بس لأن في دماغي الوزن المثالي هو ال80 وعاوز أوصل له. ما كنتش كنت بتجاهل كل العلامات وكل التحذيرات عشان أوصل لل80. وأول ما الدكتور ده ما قال لي، لما رحت كشفت عنده وطلب مني تحاليل لسه هعملها، وهروح له تاني وهنشوف لو طلب تحاليل كبد ومش عارف ايه تاني وحاجات كده. وهشوف لو عندي سيولة في الدم هيديني علاج السيولة وابتدي حوار العملية ده. وده حوار تاني كبير كمان. واكتشفت مفيش حاجة اسمها وزن مثالي. أنا لما وصلت لل100، ال100 ده تكنيكلي ده مش وزن مثالي. بس لما كنت ببص لنفسي في المراية والناس تشوفني وتبص عليا تقول لي انت خسيت جامد، مش باين عليا ان انا 100 حتى. يشوفني يقول عليا ان انا 80. فما فيش حاجة اسمها وزن مثالي. حاول تخس بس ما يكونش على حساب صحتك. انا خسيت وتعبت، صحتي اتدمرت. حتى الدكتور لما قال لي بطل رجيم، بطل رياضة، وكتب لي على نظام رجيم أمشي عليه. وقال لي اعمل تمارين رياضية في البيت عشان عضلاتك ضعفت. وما وقال لي لازم آكل رغيف في اليوم. فبعد كلام الدكتور دوت صحيت لنفسي وفقت، وقلت لا أنا لازم أبتدي تثبيت من دلوقتي. كفاية كده. أنا حتى وزنت أنا امبارح نزلت 93 كمان، مش حتى مفضلتش عند 100. ودلوقتي أنا بثبت. وده كان فيديو النهاردة. يا ريت تكونوا استفدتوا حاجة، ويا ريت ما تغلطوش غلطتي، ما تخسوش على درجة صحتكم وتدمروا صحتكم. أصلا ما تخسوش درجة إن انتوا على حساب صحتكم وإن انتوا تدمروا صحتكم. يا ريت تستفيدوا من
غلطتي. شكرا ليكم. على فكرة، لو انتوا أول مرة تشوفوا الفيديو ده، يا ريت متنسوش تشتركوا في القناة، تعملوا لايك وتعلقوا. وشكرا ليكم، مع السلامة.